السلام عليكم خوات، كي دايرين؟ مزيان. اليوم جبنا لكم واحد الفيديو جديد بالنسبه للناس اللي كيوقع لهم مشكل، كيكونوا مبتدئين او كيقدر عليهم الله شي حاجه وكيتعوج لهم الفرج كيولي كيقيس لهم اللور في الكارد بود اللور. نوريكم السبب الرئيسي شنو هو. نحلوا الكاريناج ونحيدوا المقود، يعني الكيدون، نحيدوا السلندر الفران ونوريكم المشكل. كاين بعض الفرجات ما كاينينش في السوق، واخا كتبغي تمشي تشريهم، او السيكليست ما كيبغيش يديبانيك ولا شي حاجه كيقول لك سير جيبهم. نوريكم الحل بسيط الا تعوج لكم. الحل بسيط، غنحيدوا الرويضه ونوريكم بعد المشكل. المشكل هو هذا الشيء كتعوج، كتشدوه كتديوه عند ديكوبور ولا كتديوه هذا، ولا كتديوه عند التورنور وكيعوجوا لكم وكيردوا لكم، كيسخنوا كيولي ردوا كما كان بلا ما تضيعوا فيه. كاين بعض الفرجات ما كاينينش كاع بالنسبه، بحال السينيز، بحال بزاف ديال الماطر، يعني شي سكوترات غراب شي شويه. حتى هادي نسخنوها. ركبوا الفرج والكاريناج، ها هو ناضي. شفتوا الخوت؟ ها هو لا ناضي.